الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا فلئن قلت إنكم مبعوثون من بعد الموت ليقولن الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا وحاق بهم ما كانوا يستهزئون ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب سيئات عني إنه لفرح فخور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير أنا إياك تعرف بعد ما يوحى إليك وضاحك به صدرك يقول لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك إنما أنت نذير والله على كل شيء وكيل أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بالعلم ولا إله إلا هو بل أنتم مسلمون من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها وفي إليهم أعمالهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون أفمن كان على بينة من ربه ويتلو شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون به ومن يكفر به من العذاب فالنار موعده ولا تك في مرية منه إنه لكم من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يولدون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كفروا الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله يبغونها عوجا هم بالآخرة هم كافرون أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون أولئك الذين خسروا أنفسهم وضلهم ما كانوا يفترون لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة واخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون مثل الفريقين كلام والسمع والبصر والسميع أن يستويان مثلا أفلا تذكرون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم وقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلون بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فأميت عليكم أنزلكموها وأنتم لها كارهون ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكن يراكم قوما تجهلون ويا قوم ما ينصرني من الله إن تردتهم أفلا تذكرون ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تستريب أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم ما في أنفسهم
إني إذا لمن الظالمين. قالوا يا نوح قد جادلتنا فاخترت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم بالأنشاء وما أنتم بمعجزين ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن سألكم إن كان الله يريد أن يغويكم وربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أستغفر الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأوحي إلى نوح أنه يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا وحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. وسوف تعلمون من يأتيه عذاب يبطئ ويحل عليه عذاب مقيم حتى إذا جاء أمرنا فارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري به بموج كالجبال ونادته ابنه وكان في منزله يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري به في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في منزله يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا يعصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا السماء واقلعي وغيث الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه وقال رب إن ابني من أهل وعدك الحق تحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم
إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال ربي إني أعوذ بك من أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى من معك وأمم سنمتعهم ثم يمسكهم منا عذاب أليم. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أستغفر. اللهم اجعلنا النار. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا مفترون ويا قوم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على الذي فطرني أفلا تأكلون ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. قالوا يا قوم ما جئتنا ببينة وما نحن بتارك آلهتنا لقولك وما نحن لك بمؤمنين إن نقول إلا تراك بعض آلهتنا بالسوء قال إني أشهد الله وأشهد أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنصرون. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا واحد بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم إن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تظلمونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. ولما جاءهم فنجيناه والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد وتتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وأنشأكم من الأرض فاستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا تنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعون إليه مريب قال يا قوم رأيتم إن كنت ولا بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته وما تزيدونني غير تقصير ويا قوم هذه ناقة لكم آية فذروها تأكل في أرض ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب كريم ما أكروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب فلما جاء نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز إن ربك هو القوي العزيز أخذ الذين ظلموا السيئة فاصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تسير إلى نودس منه خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب قالت يا ويلتى أعلم أن أجوز هذا بالي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا وتأتبنا من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد فلما ذهب عن إبراهيم وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب إن إبراهيم لحليم أواه منيب يا إبراهيم أعرض عن هذا إنهم قد جاءوا ربك إنهم آتيهم عذاب غير مردود ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وذاك بذر وكان هذا يوم عسير وجاءه قومه يقرؤون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بنات نقل لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في زيفي أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في قالوا ما علمتنا في بناتك من حق إنك لتعلم ما نريد قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
قالوا يا لوط إن رسل ربك لن يصلوا إليك فاصبر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب فلما جاء أمرنا جعلنا عليها سافلة وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله استغفر الله. يا الله. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. या अल्लाह गुनाहगार खताकार से हाथ कर या अल्लाह हमें माफ फरमा दे या अल्लाह हमें माफ फरमा दे या अल्लाह हमें माफ फरमा दे या अल्लाह दुनिया भर की जो साथें आपने नेक लोगों की रखी हैं या वो सारी साथें हम सबको नसीब फरमा दे या अल्लाह जो साथें जो खुशियां सहाबा किराम उनके रसूल सल्लल्लाहु की रखी हैं या अल्लाह वो सारी साथें वो सारी इच्छाएं हम सबको नसीब फरमा दे या अल्लाह अंजाम बिल खैर फरमा दे ईमान वाली जिंदगी ईमान पे बरकत नसीब फरमा दे या अल्लाह ईमान वाली जिंदगी ईमान पे बरकत नसीब फरमा दे या अल्लाह ईमान से महरूम न फरमा हमारे सारे की तौफीक नसीब फरमा दे या अल्लाह हमारे सारे की तौफीक नसीब फरमा दे हमारे छोटे बड़े